تادا. صوري خلاص، صوري. قلبنا المقلوبه، احلى مقلوبه فلسطيني اصلي وبالهنا والشفا. دي اول خطوه معانا في المقلوبه النهارده. بحب احط معلقه سمنه في حله كده عندي على النار، وبشوح اللحمه الاول فيها كده اديها صدمه قبل ما اسلقها. القطع اللحم بتاعه المقلوبه يفضل تبقى كبيره شويه غير بتاعه الخضار عشان ما تتهريش اما نرصها في المقلوبه من تحت. بعد ما ايه كلها غيرت لونها حابه بقى ايه اسلقها عادي. شوفوا دلوقتي هسلق اللحمه كام حبهان على حبتين مستكه، بصله متقطعه او بصلتين، بديها رشه ملح ورشه فلفل في المرحله دي كده، وبعدين هنزل عليها بالميه السخنه. هنغطيها ونسيبها تستوي على نار وسط. دلوقتي هوريكم هنقطع البتنجان المقلوبه ازاي. بشيل اول حاجه بس الجزء اللي قدام دي، وبعدين بقطعه حلقات بس تكون عريضه شويه، اوكي. وهرشه بشويه ملح في مصفى وهسيبه ينزل الميه بتاعته. بصوا العرض بتاعه، اوكي. خلاص البتنجان اهو متقطع حلقات، رشيناه ملح وسيبناه في المصفى شويه ينزل ميته قبل ما نقليه. وهنشفه بتيشو الاول، نجيب البتنجانه وانشفها بتيشو كويس كده، وبعدين انزلها في زيت سخن. ودلوقتي البطاطس دي انا مقطعاها برده حلقات، هحمرها برده تحميره خفيفه كده، اوكي. دلوقتي البهارات اللي هحطها على المقلوبه عندي معلقه صغيره 7 بهارات، ومعلقه كركم، وشويه قرفه، وشويه قرنفل، ودول 3 معالق ملح. انا هعمل 3 كوبايات رز. الكوبايه الرز بحط عليها معلقه ملح صغيره، اوكي. ودي رشه هيل اللي هو حبهان، اوكي. هعمل فيهم ايه؟ معايا كوبايه شوربه من اللي انا سلقتها، شوربه اللحمه اهي. هحط التوابل دي على كوبايه الشوربه وهقلبهم كويس جدا، وبعدين هنزل بيهم على الرز. هقلب التوابل على في كوبايه الشوربه كويس اهو. بحب ابهر الرز ده انا قبل ما ايه احطه على النار عشان ابقى مطمنه ان البهارات اتوزعت كويس عليه. شوفوا واقلب الرز اهو في الشوربه. دلوقتي هرص الحله عندي على طول بتاعه المقلوبه، واحط الرز دلوقتي حالا عليها. هنرص المقلوبه الفلسطيني الحلوه بتاعتنا مع بعض. اول حاجه هحط طبقات بصل تحت حلقات، وبعدين البطاطس دي انا محمراها زي ما وريتكم، تاكلوا احلى مقلوبه. وهحط فوق البطاطس اللحمه، اوكي. وابدا ارص دلوقتي البتنجان انا بحب احطه حوالين اللحمه في الجوانب. بصوا قربي كده يا حبيبي، شوفوا برصها كده، وهاخد طبقه دلوقتي على اللحمه من فوق واللحمه. بعد ما رصيت البتنجان اهو كويس اهو، بصوا منظرها. هنزل دلوقتي ايه بالرز بتاعي.
عليها شوربه اهو. ودي خلاص بعد ما خلصناها اهو هغطيها احطها على النار، هسيبها تغلي 10 دقايق وبعدين هحطها على نار هاديه تاخد تقريبا 45 دقيقه، من نص ساعه ل 45 دقيقه. اوكي. دي اهم لحظه في المقلوبه واحنا بنقلب المقلوبه. 2 3 هوبا هوبا. تادا. صوري خلاص، صوري. قلبنا المقلوبه، احلى مقلوبه فلسطيني اصلي وبالهنا والشفا.